بسم الله السلام عليكم خاوتي. في هذه لا فيديو غادي نقترح عليكم اون ايدي اللي ان شاء الله تنفع العباد والبلاد. هاد ليدي بلوتو الكونسيرن موضوع تاع الاطباء لي ميدسان شومور. يعني اسكو تجيك انت نورمال باللي طبيب شومور؟ واش نقترح عليكم دركا؟ جي ريماركي هذيك النهار حضرت اون ايميسيون تاع سبور يهضروا تحيه لمعمر جبور اللي il parlait تاع لي زيكيب سبورتيف اللي ما عندهمش ان ميدسان. قال لي وانايا جاتني فريمون حاجه، سيتي ان شوك. لو بايرن ميونخ ليكيب فوتبول الماند elle a remercié un médecin دا لا روتريت تاعو، داروا له ان بتيت فات ايتترا، ميدسان دو ليكيب تاع البايرن دا لا روتريت تاعو في البايرن ابخي 40 طون دو لويو سيرفيس. تجيك تدخل هذه في راسك، طبيب قاعد في ليكيب الى سويفي ليكيب بوندون 40 طون. لو كان حنا في الجزائر اون ايكيب عندها ان ميدسان كل 6 شهور تبدل لك ان ميدسان. انا واش نبروبوزي لكم دركا؟ فوزافي بروفيسيوناليزي لي زيكيب دو فوتبول الجيريان. جوار تعطيلو 400 مليون ما قادرش تونجاجي ان ميدسان يكمل معاك 32 زون تاعو، راهو il te suit ليكيب هادي. درك انت ديجا كي تبدل الميدسان كل 6 شهور انت ما راكش رابح في لافير، باسكو هو اللي على بالو، هو اللي يلتيان لو دوسي تاع لو مالاد، هو اللي يسوي لو مالاد. ما تقدرش ان مالاد كل سمانه تجيب له ميدسان جديد. هادي دو ان و دو كيفاش اون ايكيب بروفيسيونيل ما عندهاش ميدسان. انت تروح الغدوه تلعب في لا شامبيونز ليغ اراب ولا افريكان، ما عندكش ان ميدسان تدي معاك ان سوانيور يتبع الاخر، ولا تجيب ان ميدسان دو ديرنيير مينوت il va suivre ليكيب، ما على بالوش كاع لي جوار واش من بليسور عنده واش من تروك عنده. سي با نورمال. لازم شاك ايكيب بروفيسيونيل هنايا يدخل فيها القانون من الاخر. هنا سي ان ميساج كو جو نوجهه للفيدراليه تاع كرة القدم الجزائرية. اون ايكيب بروفيسيونيل اللي ما عندهاش ميدسان وما عندهاش ان بسيكولوج من الاخر، هيا ما عندهاش ميدسان وما عندهاش ان بسيكولوج وما عندهاش ان نوتريسيونيست وما عندهاش ان كويزينيي، ان n'a pas le droit d'avoir le statut professionnel. ما عندكش دراهم باش تخلصهم، ما تلعبش في الساحة تاع لي غران من الاخر، ما تلعبش في لا ليغ 1، تي با ان بروفيسيونيل. ما عندكش ان كويزيني اللي يتبع لك الاخر لو ريجيم تاع لي جوار تاعك، يقدروا لي زومبوازون. كيما ليكيب ناسيونال عندها ان كويزيني، لازم شاك ايكيب بروفيسيونيل يكون عندها ان كويزيني، شاك ايكيب بروفيسيونيل يكون عندها ان بسيكولوج. وما رانيش نحرج لي جوار عندهم مشاكل ولا المورال لو مونتال يلعب دور في لو روندمون تاع لي جوار. الجوار هذا راهو انسان، ما راهوش اله جوست تو لونتروتيان فيزيكمون سي تو il faut tu l'entretiens psychologiquement. تسمى لازم ان سويفي بسيكولوجيك بور شاك جوار. واللي عنده ديبرسيون، اللي عنده مشاكل في الدار، اللي encore et encore. sans oublier un médecin، هذه حاجه مفروغ منها. avec l'aide soignant تاعو هذيك حاجه باينه. يكون ان انفيرميي، يكون عنده ان ديبلوم دانفيرميي، ما فيها والو. دير لهم كيسكو سا كوت دير لهم بتيت فورماسيون دانفيرميي في الباراميديكال. سبحان الله الكريم. ان ميدسان كي سوي هاد لي جوار واللي ان شاء الله il prend sa retraite في هاد ليكيب سبورتيف بروفيسيونيل. هاد l'équipe là, elle peut pas engager ces gens-là, ce staff-là, si elle peut pas les payer, on peut pas l'appeler équipe professionnelle. من الآخر هادي تدخل في الكايي تشارج. قال باش تو كونستيتيو اون ايكيب بروفيسيونيل لازم لك طبيب، بسيكولوج، كويزيني، نوتريسيونيست اللي يدير لو ريجيم تاع هاد لي سبورتيف اللي راهم بروفيسيونيل اللي بلو تار تاني راح ils vont représenter l'Algérie في الساحة الدولية. Ce sont des ambassadeurs, il faut pas jouer avec ça. ان جوار بروفيسيونيل اللي يروح ياكل لي انايا المحاجب وياكل لي كارانتيطا، ما تمسخرش بيا خويا من الاخر. ما راكش تلعب في ستاد تاع حرت ولا راك تلعب تيبوا ولا تي ان بروفيسيونيل. بالتالي هادي دو ان دو هادي سي اون غروسو مودو، هادي طرحوها لي سبيسياليست تاع لو فوتبول. انا واش زدت جي جوست راجوتي تاع لو بسيكولوج. انا ما راحش نهدر على هادو، انا راح pour trouver du travail pour ces médecins et ces psychologues etc. انا راح نهدر على لو بلو ريجيونال، على لو بلو لوكال، نهدر على البلديات وعلى الولايات etc.
دركا بلديه عندها اون ايكيب دو فوتبول، عندها اون ايكيب تاع هاندبول، اون ايكيب تاع ماشي بيسبول بلو تار ان شاء الله، بلوتو فولي بول، باسكيت بول، تاع جودو، تاع لو كاراتي، تاع الاتليتيزم ايتترا. كيفاش قوجه بلديه ما عندهمش ان ميدسان كي سوي سي زيكيب سبورتيف. انا جو دوموند با ان ميدسان بور شاك ايكيب، بزاف على البلديه، بزاف على البودجي، ما عندناش بوتيتر اسي دو ميدسان لو ستاف ايتترا. معليش ان سول ميدسان يل سوي كاع هاد لي زيكيب تاعهم. يكون كاين ان ميدسان سبيسياليست، ان كابيني سبيسيال جوست بور سويفغ لي زاتليت هادو. في لي ديبلاسمون نتوما ديروا ان امبلوا دو طون، نهار ديبلاسي ليكيب دو فوتبول ماشي كاع يديبلاسو غير في لو ويكاند يا صاحبي. نديرو دي جور تاع لي كومبيتيسيون، قال لو فوتبول هذا النهار، لو جودو هذا النهار، الاخر لو كاراتي هذا النهار، وين لو ميدسان شاك جور il se déplace مع ليكيب هذيك دو 1 دو 2. قال vous donnez des autorisations ولا des trucs des papiers باش هاد l'athlète كي يروح ليكول قال ولا لو lieu de travail تاعو، قال je me suis absenté، قال هاي ليك الورقة parce que j'ai eu une compétition. ما تأثرش على الدراسة تاعي ولا على العمل تاعي. كا vous de voir. j'espère انكم تدرسوا القضية. منها on crée des postes d'emploi pour ces médecins de 1. ما تقوليش بلدية ما عندهاش un budget nécessaire شهرية باش لونجاج un médecin et un psychologue. هذه أنا ما تدخليش في راسي. De 1. On crée 2 postes d'emploi par chaque بلدية, un médecin et un psychologue. On permet même de créer de nouveaux stages et d'acquérir de l'expérience pour les apprentis. Les médecins apprentis, les internes, etc. يروحوا يزيدوا يتعلموا les psychologues يروحوا يزيدوا يتعلموا sur le terrain في البلديات avec les équipes sportives, etc. يكون un meilleur rendement. تسمى راح تكون une sorte d'école من يكونوا صغار، من اللي يكونوا براعم. On va les suivre حتى plus tard va savoir. On va نخرجوا des athlètes de niveau international في les Jeux olympiques, etc. كيفاش حبيت ان athlète اللي il s'entraîne pendant 2 heures ou 1 heure chaque jour ou 3 fois par semaine sans aucun suivi médical ni psychologique. بالك les chaussures تاعو elles sont pas appropriées, ما عندوش même pas la tenue تاع le sport appropriée, ou les compétitions il fait pas parce que ما كاش un bus اللي يديهم où il se déplace, etc. où il n'y a pas des auberges de jeunesse باش يبات, etc. où ياكل n'importe comment. كيفاش حبيتو هذا يطلع و plus tard tu as un champion olympique. C'est un investissement, tu as investi في l'athlète. لازم تبعو ملي يكون صغير. باسكو حنا كاع لي شامبيون تاعنا سي دعاوي الوالدين من الاخر، سي دي كا سبيسيو. تجيب لي ان شامبيون اولمبيك الجيريان مع ان شامبيون اولمبيك سويدوا ولا نورفيجيان، اسمح لي مي الالجيريان راهو خادم 2 fois 3 fois plus d'efforts et de sacrifices que le champion سويدوا ولا نورفيجيان. تما انت عندك ان شامبيون جور ماشي غير ميراكل، كان لي سوبر شامبيون. سبحان الله. Voilà ce que je propose. Maintenant, on crée des postes d'emploi pour les psychologues, pour les médecins, les équipes صغار تاع البلديات تاع المناطق النائية. why not. تاني يكون عندهم العقلية تاع سويفي ميديكال بسيكولوجيك. ولي زاتليت هادو يكون عندهم اون في تاع لافنيغ، ماشي نجي ندير سبور جوست باش يتهناو مني والديا ما عندهمش باش يشدوني في الدار، ولا جوست بور باسي لو طون. سي بلوس اون فوكاسيون. جيت ندير كاراتي ولا جيت ندير جودو سي بور بلو تار نروح لوان. اقل ايمان لما كنتش ان شامبيون دالجيري ولا شامبيون اولمبيك ولا شامبيون دافريك ايتترا، نكون شامبيون تاع الولايه تاعي ولا يوصل يكون عنده الثقافه تاع لو سبور، ماشي يدير لو سبور جوست بور يفوت الوقت. جيسبر لو ميساج تاعي يكون وصل. جيسبر ان شاء الله يطيح في ايدي امينه اللي الفون ماتيرياليزي هاد ليدي باذن الله باش ننفعوا البلاد. باسكو سا فا ايدي l'Algérie à avancer, à se développer, à faire un pas en avant. ما نقعدوش نخمو بطريقه تقليديه. دير سبور ولا واحد ولا زوج خرجوا لك دي شامبيون با سي طون ميو. il faut investir في لي شامبيون، ماشي هكذاك برك. ما نطولش عليكم، الله يرحم والديكم، ولا بروشين ان شاء الله.